أحسن إليها، لأننا نرى حقيقة أيها الأخوة ونلمس شيئا من الصلف والتصرف السيء في التعامل مع المرأة، وهذا موروث دخيل ما هو من الإسلام. الإسلام يقول لك خيركم خيركم لأهله، واللي ما فيه خير لزوجته لن يكون فيه خير للناس. الموروث الجاهلي لا، أنها حرمة ما لها رأي ولا أخذ رأيها، أنا رجال، أنا لا، غلط. الغي هذا من بالك. الحياة الزوجية قائمة على أولا الحب، المودة، ويجب أن تظهر هذه المودة في كلامك مع زوجتك. بعض الناس جاف ما تسمع منه مرته كلمة زين، والمرأة عندها عاطفة، عندها جوعة عاطفية، تبغى كلمة أحبك. واحد من المدربين يدرب في حلقة ويعطيهم عن مهارات التعامل مع المرأة، بعدين قال لهم كل واحد منكم الآن يرسل رسالة لزوجته أحبك بس. أرسلوا كلهم، بعد شوية إلا والتليفونات تدق وكل مرة تقول نعم إيش بك، عسى خير، عساك ما خبلت. استغربت هذا الكلمة. ليش ما تقول لا أحبك؟ لا تقعد تهدد. بعض الرجال ما غير يهدد مرته إني بتزوج، إني بعرس. تدري ايش مثل هذا؟ مثل واحد يجيب السكين مثل بيحطها على رقبة الواحد يقول ترني بذبحك ترني بذبحك ترني بذبح. لا هو ذبحه ولا هو خلاه. معنى انك تقول اني بتزوج على مرتك معنى انك تقتلها. ليش تقتلها؟ ليه؟ الله يقول وعاشروهن بيش؟ بالمعروف ولا بالمشعاب والكلام الشين؟ بالمعروف. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أعظم الناس إحسانا في التعامل إلى زوجاته، وتنقل لنا السنة صور ما نكاد تصدقها. منها أنه كان يسابق عائشة رضي الله عنها، سبقها ما هو مرة، مرات سبقها مرة وهي بعد خفيفة سبقته، وبعدين لما سمنت سابقها فسبقها، فتذكر قال هذه بتلك، يعني تعادل، قون بقون، فضحكت. ايش رايكم لو واحد منا الحين اخذ مرته وخرج في الصحراء وقاعد يسابق المرأة؟ ايش بيقولون الناس؟ يقولون فلان والله انه في عقله ربشه، انه خبل. ليه؟ قال يطارد المرأة. لا اله الا الله.